Victoire méritée اليوم للجزائر. Bien sûr, victoire méritée خويا، كنا نستاهلوا هاد la victoire parce que كنا كيما نقولوا رجال في ال terrain، مدينا كلش والحمد لله ربي جازانا بهاد la victoire. كاين الماتش حسينا يجري وراكم، وبعد المغرب عدت برشا مرات وبعد ما حسمتوها penalty. Parce que الماتش هذا جاز على فترات كيما نقولوا، كاين des temps forts و des temps faibles. الحمد لله ربي وفقنا و c'est l'essentiel اللي فرحنا الشعب تاعنا، والجزائر والمغرب خاوه خاوه هذه. برشا دعموكم الجمهور. Bien sûr، الجمهور الجزائري معروف ونروحوا معنا نشكروهم، والحمد لله ما خيبناهم surtout هذا الماتش. ماتش قطر كيف باش يكون؟ Bon، درك احنا راح كيما نقولوا نبريباريو le bien، راح نريكيبيريو، ومن بعد ان شاء الله غدوه راح نشوفوا نقاط الضعف ونقاط القوة تاع قطر، ان شاء الله وراح نكونوا في نهارنا ان شاء الله. فقط اخر سؤال، عامل compétition مزيانه، باش تكمل مع الترجي؟ والله ما على باليش، مخي مع l'équipe nationale، كي ندخل تونس ان شاء الله ربي يرحمه. صحيح، بعثت الفسخ العقد ولا؟ مانيش حاب نهضر، والله ماني حاب نهضر.